السلام عليكم خوتي الطلبه. اليوم غنكملو داكشي اللي كنا بديناه. دابا حنايا عندنا كملنا داكشي. دابا قلت لكم غنخدم واحد الكوندونساتور. كما كتشوفوا هنا عندنا واحد البروبليم د واحد الامتحان. انا غنزل لكم في الديسكريبسيون فوطو، غنزل لكم تما. دونك عندنا هنا كوندونساتور سيلندريك. كاين يا اما سيلندريك يا اما يكون سفيريك. هنا في هاد الحاله عندنا سيلندريك. نفس الطريقه، نفس السيستم، نفس كلشي كتبدل لا سورفاس. لا سورفاس د السيلندر ماشي لا سورفاس د السفير. دونك صافي نقراو لي لونسي دابا غنخدمو هو. كنت قلت لكم هاد الكوندونساتور تحت امتحان د راتراباج غنخدموه حتى هو بسيط، ماشي شي حاجه. عندنا هنايا on considère un condensateur cylindrique C soumis à un potentiel constant. في واحد potentiel constant U. La polarisation P de son diélectrique est uniforme. يعني P كتساوي، نكتبو شي هنايا باش نصور لكم الورقه. خليك diélectrique est uniforme. P كتساوي uniforme. uniforme. نكتبو بروبليم. هاد البروبليم هذا مهم بزاف، غنخدمو هو كوريجي. Puis uniforme. Il est constamment perpendiculaire à l'axe cylindrique de C. La permittivité relative de diélectrique indiquée est epsilon R. هادي كما قلت لكم epsilon R قالك هي permittivité relative de diélectrique indiquée epsilon R. المهم permittivité relative انا قلتها لكم. Les charges libres des armatures A et B de ce condensateur plus que et moins que. قالك الارماتور الاولاني عنده لا شارج بلس. هادشي ماشي مرتب كما كتشوف. les armatures A et B de ce condensateur sont plus que، يعني plus que غتكون د الارماتور A و moins que غتكون د الارماتور B. شنو هي الارماتور؟ انا ملي غنرسم لكم شيما سيلندريك غتشوفوا الارماتور تما يكونوا ديك لي شارج ليبر ريسبكتيفمون. هاد ريسبكتيفمون كتعني بلي ان عندها بلوس كو و بي عندها موان كو. اون نوت اس دو ار 1 et اس دو ار 2 les surfaces des armatures A et B respectivement. Les rayons de ces armatures sont R1 et R2 avec R2 est supérieur à R1. La hauteur L de cylindre, l'irtifaa ديالها H et la permittivité epsilon sont données. La question numéro 1. Calculer les densités des charges de polarisation. يعني سيغما بي. يعني نحسبوا له سيغما بي. دايما في الامتحان تبقاو تقراو لي نونسي وتبقاو تنوطيو في الواسع باش داكشي كيبقى يسهل عليكم. يعني السؤال الاول مطلوب منا نكالكوليو لي دونسيتي دي شارج دو بولاريزاسيون. يعني سيغما بي يعني تقدر تكون يا اما سورفاسيك يا اما فوليميك. انا قلت لكم العلاقات ديالهم اي سيل دي شارج ليبر وحتى لي شارج ليبر سورفاسيك و فوليميك. ياك calcul donc charge libre de ce condensateur. donc نحيدو هذا نرسمو هنا السيلندر كيما قلت لكم. نرسموها بقلم الرصاص. هنايا قالك هذا هو الارماتور الاولاني غيكون. هذا هو الارماتور الثاني. كيبان لي هادشي ماشي هو هذاك، ماشي مشكل نقولوها عرض. قالك الارماتور الاولاني فيه لا شارج بلوس، فيه لا شارج البلوس. الارماتور الاولاني فيه لا شارج بلوس
بلس، يعني هذا لارماتور ا وهذا لارماتور بي، بلس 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 بلس، هذا لارماتور. هادو كيتسماو دي شارج ليبر، اصلا وقع لك تما واقيلا قالك لا شارج ليبر موان. دونك هادي وهادو كيتسماو عندك كيو ليبر موان بلس كيو ليبر، كيتسماو لي شارج ليبر. الشحن الحرة ما عندكم في التليفونات. دابا نشوفو ديك لي شارج دو بولاريزاسيون، منهم ما نحسبو ديك سيغما بي و داكشي. دابا هادو لي شارج ليبر، غنشوفو لي شارج دو بولاريزاسيون في كيكونوا هنايا بحال هنايا وهنايا ديما من داخل. لي شارج دو بولاريزاسيون عندك هنايا بلوس، يعني غتكون هنايا الموان. هادي توجور هادي في سيلاندر في سفير فاش ما بغيت. لي شارج دو بولاريزاسيون هنا يكون بلوس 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 بلوس. دونك هنايا واحد الحاجة خصني نزيدها لكم هنايا، كيفاش كيترسم ديك بحال دابا عندنا المهم هادو شارج بولاريزاسيون كنزير مخنيش نطول في الفيديو. شارج دو بولاريزاسيون باقي ما جاوبناش على السؤال الاولاني. المهم نقولكم شنو نعدلو دابا. عندنا او توتال هادي واحد العلاقة، هو واحد لو شون، هذا لو شون نسميوه ا كما كيتحط في التمارين كيكون ا ولا او زيرو ولا بلس او دي. هذا باين او دو ديبلاسمون، هذا او توتال، هذا دو ديبلاسمون. هاد او دي هذا راه هو نيتو او دو بولاريزاسيون، سميوه اللي بغيتو او دو بولاريزاسيون. هاد او هذا دو بولاريزاسيون كيفاش غنرسموه اذا بغينا نرسموه هنا؟ هو من لا شارج ديال بلس من لا شارج ديال الموان. وهاد او هذا او هو من لا شارج من بلس كو حتى لا شارج ديال موان كو، يعني من هنا حتى هنا، هادي من هنا حتى هنا. هذا او بي، هذا او بي من بلس من الموان. او ولا او زيرو ولا على حسب التمرين من بلس كو حتى الموان كو. هاد بلس كو هاد الموان كو يكون هايد. هذا هو او هذا الاسود باش يبان او. منساوش لي فيكتور حيت حنا كنرسمو لو سونس، يعني العمر خصو يكون لي فيكتور هنايا. عندنا دونك هادو راه كيتحتاجو في التمارين كيجيو. عندنا ديك العلاقه اللي قلت لكم دي كتساوي ابسيلون زيرو او بلس الفيكتور دو بولاريزاسيون. هذا نحاولو نخليوه بوحدو، نمدو دي موان بي كتساوي او سوري اي نقسمو على ابسيلون زيرو هذا هو او. هذا راه او توتال كيساوي هذا، دونك كيساوي هو او ان بلس او دي ولا او بي، نسميوها او بي لو بولاريزاسيون. نساويش لي فيكتور دايما. هذا هو او توتال. كتشوف هذا او بي ولا او دي سما كيما بغيتهم، لا ميم نوطاسيون. او دو بولاريزاسيون هذه لا فيكتور دو بولاريزاسيون، دونك من هنا لهنا نقولوا بلي او بي كتساوي هي موان بي سور ابسيلون زيرو او ان هو دي سور ابسيلون زيرو. يعني اذا بغينا نرسمو بي الفيكتور دو بولاريزاسيون هنايا غتكون العكس دو لو شون دو بولاريزاسيون،
يعني هاد او بي طالعة يعني بي البولاريزاسيون غتكون هايدة العكس ديالها. و او ا و دي عندهم لا ميم سونس بلوس بلوس هذا الموان بلوس اللي عملنا لهم العكس دونك بلوس بلوس دونك او ا قلنا كيمشي من بلوس من لا شارج للبلوس للموان دونك دا يمشي معاه لا ميم سونس لو ميم سونس دي ديبلاسمون الكتريك. دونك هادو مطلوبين شي في السؤال قلتهم لكم خاصكم تعملوهم في راسكم وتعقلوا مزيان لهادشي اللي قلت لكم هنا راه مهم بزاف. ننتقلوا دابا السؤال الاول ايوقع في الفيديو دا من راسو ستوكاج عامر. دونك السؤال الاول قلنا نحسبوا لا شارج ليبر ولا شارج دو بولاريزاسيون سيغما ليبر اكوا ايتيغال قلنا هي لا شارج سور لا سورفاس. يا نبداو بسيغما ليبر في لارماتور ا كتساوي هي لا شارج ليبر سور لا سورفاس دو غايون ا حيتاش لارماتور ا كتساوي هي لا شارج ليبر سور شنو هي لا سورفاس دو سيلندر دي اس سيلندر هي دو بي هي ار دي تيتا دي تيتا هي هادي لا سورفاس دو سيلندر. عملوا لونتيغرال يعني غتخرج لا سورفاس ار او كاري على جوج والغايون هو ار او كاري دو بي ار او كاري على جوج بوم هاديك لا سورفاس السيلندر. دابا حنا ما عرفناش نعملوا لها هيدا. شنو هي لا سورفاس السيلندر؟ هي القاعده في الارتفاع. دونك السورفاس هي القاعده لا باز و اش الارتفاع. حنا سماوه ال في لينونسي دونك غنعملوا له ال. لا باز شنو هي لا باز؟ هو دائره. شنو هي الاخر؟ المحيط الدائره حتى اذا عملنا المساحه هنا راه ماشي المساحه هاد لا باز راه محيط. اذا عملنا المساحه يخرج لنا فوليوم. اذا ضربتي المتر او كاري في المتر يخرج لك فوليوم. دونك خصنا نعملوها المحيط اللي هو هاد نقولوا هذا هادي هي ار. هاد شنو كيقولوا له ار دي تيتا وهذه هي التيتا اللي فيه الشعاع في التيتا هي ار دي تيتا. نسيت شنو كيقولوا ماشي مشكل. ار دي تيتا الشعاع دي تيتا في الارتفاع اللي هو ار دي تيتا كتفاري اونتر زيرو دو بي brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.